ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ النهارده ميعادنا مع letter F. letter F make sound ليه ما اقولش ف لان صوت consonant من الاصوات الساكنه، مش المتحركه ولا الشقيه زي الصوت اللي قبله بتاع letter E. فاكرينه؟ ده صوت من الاصوات الساكنه، يبقى ما ينفعش احركه. letter F make sound. اكبر حاجة ممكن اعملها، ممكن اجيب شمعة مثلا لو في طفل عايزة اسسه في الموضوع ده، واخليه بس يطلع لي صوت النفخة بتاعة الف كده، كأنه بينفخ بس في الشمعة، ما يحركش اي حاجة. تمام. اكبر مثال على ده funny fish. funny fish السمكة البشوشة او المضحكة. يبقى تعالوا نشوف الاكزامبلز. اول مثال fish. fish this is a fish. تاني مثال fan. fan this is a fan. fan. Number 3 farm. farm this is a farm. farm. Number 4 fork. fork this is a fork. ليه بنشدد على اننا ما ننطقش الصوت بان ساكن نخليه متحرك ونقول فا لان بعد كده لما بنخلص الليترز ونيجي نطلب من الطفل او حتى والله الكبار بيتلخبطوا فيها، نيجي نكتب مثلا كلمة فان، هيجي الطفل لو هو بيقول ان الصوت ده او الحرف ده صوته فهيقوم كاتب لي فان كده اف ان. طب فين الأ؟ ما انا نطقت دي يبقى انا هعرف ازاي ان في صوت متحرك هنا. عشان كده بنشدد ان الصوت مهم جدا. يبقى letter F make sound